خرجت لنا من الجنب واحد الكارثه، واحد الكارثة ما نقولش نساتنا في الزلزال وضحاياه، ما غنساوش هذوك خوتنا وما زلنا متضامنين معاهم ومازال غادي نديو ليهم ومازال غنمشيو عندهم، ولكن خرجت لنا هذه الكارثة هذه اللي دوخت لنا راسنا. فلسطيني، فنان فلسطيني جا للمغرب ضحك على بعض القاصرات، ومعنا عمة القاصرة واللي تعتبرات وسيطة غادي تحكي لنا اشنو وقع. السلام عليكم. سلام اختي. عاودي لي شنو وقع. وقع اختي، كان باها ما عليه ما بيه، جا واحد صاحب باها ضرب عليها تماره، ضرب عليها تماره وراك عارفه ضرب عليهم تماره ومسكين خدم عليهم، وحاليا ما خدامش كاع، ما كاينش مسكين لا كيضرب هذاك ويجي كيبريكولي، كيبريكولي ولد الشعب مسكين. شحال عنده الوليدات؟ حاليا عنده 3. حاليا اختي.